حاضر يوم جاية. طيب ماشي. الله شحاتة تعبان ومش مستحمل. خلاص انا ما بقتش قادر. ده ايه ده مالك يا راجل فيصتي بدري كده ليه؟ دي ليله عيد والناس كلها سهرانه. اسكت يا سعاد، طول النهار عمال الف على كعابي رايح جاي رايح جاي لحد ما استويت. يا راجل يوه، بطل صلبطه وقمطش وشك بشويه ميه وانت تفوق. دي ليله سهره صباح. يا سعاد حرام عليك، انا هموت وانام. وسيبني في ليله زي دي، ده برضه اسمه كلام؟ ده حتى تبقى عيبه كبيره في حقك. سعاد انا جتتي مش خالصه. يوه مالك يا راجل، ما انتش على بعضك كده ليه؟ حبيبي بقى سعاد بقى شحاته. يوه يا شحاته. يعني ما وحشكش السهر معايا؟ اصل بصراحه سعاد ركبي مخلعه ومفاصلي سايبه. بس كده هرملك عظمك باكله تصلب بطولك. يا راجل هو انت شطبت ولا ايه؟ اصل سعاد ظهري قافش وكعابي ايضا نار. بس كده يا كوكو، حطها في شوية مية وملح وهي طش طش طش. بقولك يا سعاد، هي الليلة يعني لازماكي قوي؟ الظهر ان انا مش لازماك يا شحات. مش العبارة سعاد بس. هو انت لسه هتبس بس وتخلصنا بقى؟ انت عارفة يا سعاد؟ ايه؟ انا مش هطص وشي بشوية مية بس. انا هخش اطص في الدش على طول عشان افوق لليلة الصباحي. انشطين ومية عشقتكم عينيا يا غالين عليا يا غالين عليا يا غالين عليا يا غالين عليا يا اسكندرية يا اسكندرية. يا مني خرمني قال لي مش عاجبك في يا نهار اسود ايه ده الجرمه ده؟ يا لهوي ليلتك السودا يا شحاته. ايه اللي انت عامله في نفسك ده يا شحاته؟ كده تستوي تاخد لك لطشه برد. ده انا هاخد فيك 6 اشهر. اللي جاب اخواتك يا سعاد؟ مش قلت لك السهره ليله صباحي؟ لما اخش وسط نفسك في حريم قاعده وتعالى عشان تلحق لك لقمه وحبه ترمس. يلا يا روح يا كل يا خويا ترمس.